واحد السيد واحد النهار تقدم عند البوليس، جا من جديدة المدينة الدار البيضاء وتقدم عند الشرطة، قال لي ما ودي انا عندي واحد الاخ ساكن هنا في الدار البيضاء، خويا انا ساكن خدام في واحد المعمل ومجوج وعنده مراته ما عندوش الدراري، وانا ساكن في جديدة ومعايا امي مريضه بزاف، امي مهلوكه، امي غتموت. وعيطنا ليه بالتليفون اليوم في الصباح وقلنا ليه اجي راه امك زاد عليها الحال وراها مريضه وتقد تموت. قال لنا انا جاي. قلنا bon انا نخرج من الخدمة نطلب لهم باش يسمحوا لي باش ننتقل باش نمشي للجديده وانا جاي عندكم. هاد الاخ ديالي تسنيناه باش يدخل جديدة ما دخلش، عنده الوسيلة ديالو ديال التنقل باش يجي، عنده السيارة ديالو باش يجي، ما جاش. جاي تنتصلوا به بالتليفون، التليفون تيصوني هو ما تيجاوبش. تنتصلوا بمراتو التليفون تيصوني وهي ما تتجاوبش. انا كنت مرة جيت من جديد، تيقول هو بانه جاي من جديدة بسيارته وتيوقف على الدرك الملكي اللي في الطريق، تيوقف على البوليس وتيسولهم ودي واش ما كاينش شي حادثه سير، واش ما كاينش شي حادثه سير، واش ما كاينش شي حادثه سير. ولما شي دركين تيقول ايه راه كاين واحد الحادثة وقعت في جهة فلان فلان، تيمشي تيلقى ما عندهاش علاقة بخوه. لما تيمشي عند البوليس تيقول ايه كاين واحد الحادثة اجي تشوف واش هو خوك راه واحد خينا في السبيطار، تيمشي مسكين حتى للسبيطار في كاع ما بين جديدة والدار البيضاء، تيمشي يسول شي ثلاثة المرات، هو تيشوف تيسمعوا بان كاين حوادث، تيمشي عند مواليهم تيلقاو ما عندوش علاقة خوه بالحادثه. حتى وصل للدار ديال خوه، وصل للدار ديال خوه بقى تيصوني تيسمع حتى حاجة، تيصوني في الباب تيدق، الا بغينا نقولوا تيدق حتى واحد ما تيجاوبو. لما تيصوني تيسمع التليفون تيصوني داخل في الدار، تيصوني على خوه تيجاوبو التليفون داخل في الدار sonnette، تيجاوب على مرت خوه تيجاوبو التليفون داخل. قال هادو كيما ربي كانوا عاموا وماتوا بالغاز، ياك ما وقع لهم شي حاجة داخل في الدار، هادو راه كاينين التليفونات ديالهم تيصونيو في الدار. البوليس قال نمشيو معاك. زوين هادشي، شنو هذا اللي تنشرب؟ غنخليها لكم تقولوا نتوما شكون. مر شوية مسوس شوية، الحلاوة غير ديالو هو اللي فيه، ما زدتش عليه شي حلاوة. فاكهة، ولكن ما قلت لكمش النوع ديال الفواكه، نخليها لكم. غادي يجاوبني الاول غادي ندير لي جائزة ونقولها لكم. يلاه تابعيني على هاد الكيسان، بقاو نلعبوا هاد اللعب دابا، جالسين. فين كنا؟ جاو البوليس للدار معاه، جاو للدار بقوا في الدار ما تيجاوب حتى شي واحد. قال لي صوني عليه بالتليفون، صونا بالتليفون، التليفون تيصوني لداخل، صوني على مراتو تصوني لداخل. علمو ان السيد وكيل الملك بهذا الشيء، وطلبوا منه باش يسمح لهم بفتح محل، يفتح داك الدار، وعطاهم الاذن وفتحوا الدار بالاستعانه بواحد السيد مكلف بالمفاتيح. هنا تنقول طب السلطة القضائية بما فيهم الدرك والبوليس، عندي ما تهضروا عن ضباط السلطة القضائية، هما تعرفوني علاش؟ لان هما المسؤولين. الاول هو ضابط الشرطة القضائية بالصفة، ماشي ضابط الشرطة القضائية هو l'officier، لا، حتى commissaire ضابط الشرطة القضائية، حتى commissaire principal ضابط الشرطة القضائية، ضباط الشرطة القضائية اللي عندهم حق تحرير المحاضر وكذا وكذا، راكم عارفين. تنقول لهم هنا لما نمشي نفتح واحد المحل، السيد اللي فتح لي المحل واحسن ما دير الواحد يجيب مول السوارت، ويجيبوا مول السوارت ويحل المحل بالسوارت باش ما يخسرش الدار ديال مواليها، يفتحهم بالسوارت. الا كان شي باب الحديد وتيطلب الشاليمو وداكشي، يجيب واحد الصانع اللي هو في الحديد يفتح ويدير ليه واحد المحضر، وداك السيد تيدير المحضر بانه تيقول فيه انا هو فلان اللي عندي المفاتيح وعندي المحل ديالي او الدكان ديالي في واحد البلاصة تنصوب او تنصنع المفاتيح، وجابوني هاد الشرطيين جابوني اليوم باش نفتح هاد المحل، الدار الكائنه بالعنوان فلان فلاني، الباب رقم كذا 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 العنوان، وانني قمت بفتحه باستعمال مفاتيح مشابهة للمفتاح الاصلي ديالو، وفتحت هذا الباب. يدير المحضر، هذا المحضر تيمشي مع المحكمة، تيمشي المحكمة، شكون اللي فتح؟ او ال soudeur اللي فتح، تيدير المحضر، ماشي غيجي يفتح لنا الله يرحم والديك الله يهنيك الله يهنيك. غدا تكون شي تبعات وتكون شي هضره وتكون شي كلام، تيولوا كشاهد فاتحته فعلا، فتحت انا اللي فتحته، هرست ودرت وفعلت وتركت. هذه راه مهمة، واخا محضر. بعض الناس ما يعطيوش اهميه، راه فيه اهميه. ضباط الشرطة القضائيه، راه فيه اهمية هذا المحضر، لان كاين ان شاء الله واحد الجريمة نقولها لكم من بعد، ديال واحد الدار تفتحات، وذاك اللي فتح الباب وقع فيها مشكل كبير. خليها من بعد باش ما ندوخكم شيء. نبقاو حنا في هذا الشيء اللي قلت انا. ضباط الشرطة القضائيه، الراجل اللي غنجيبوه فتح الصان اللي تستعن به، انتداب، تدير انتداب، قمنا بانتداب، جبنا صانع، فلاح، نجار، كذا، واحد كلب الدواء، واحد كذا، واحد هذاك اللي غتجيبو يدير المحضر. فتح لهم هذاك السيد الباب، تيلقاو الداخل في الدار الراجل ميت مقتول، مول الدار مضروب هنا. تيلقاو المرأة مقتولة بموس بجنوية، مضروبة عدة ديال الضربات، ضربت هنا وهنا وهنا. الراجل بحوايجو عادي، فيستا ديالو، السروال، الصباط عادي. المرأة لابسة حوايج ديال النعاس، لابسة واحد ال combinaison خفيف، ملابس تحتية كما تنقولوا حنا، تحتية، تلبس لتحت داك ال combinaison تلبسو عليه تحت هنايا وقصير، لابساه ديال النعاس. داروا في الدار ما لقاوش الجنويه باش مقتوله السيده. السيد باش مضروب هنايا، تيشوفوا واحد العتبة عندهم في الدار تما ديال la musique، عتبة ديال الدار طايح عليها هكا. صافي، السيد من تضرب على ديك العتبه، ديك العتبة ماضيه ضربات ليه الراس ديالو، كاين الدم تما بزاف. ولكن تيقولوا لا يستبعد ان يكون السيد ضربوا شي واحد بحديدة الراس وطاح تما وجات في ذاك القنت. ما عرفت، ميتين بجوج. شي حاجة تسرقت من الدار؟ حتى حاجة ما تسرقت من الدار. الفراش ديال بيت النعاس، شي واحد كان ناعس، لان الفراش مخربق وحتى واحد الوساده طيحه في الارض داكشي. شي واحد كان ناعس تما وناض على غفله، ناض على غفله، باين بانه ناض على غفله. والمراة نايضه على غفله، المراة كانت في الفراش ونايضه على غفله. ما يمكنش المراة تتحرك من بيت من غرفة النوم، بيت النعاس، غتتحرك وغتمشي حتى الكوزينه، حتى المطبخ، والدار كبيرة حسب المعاينه، الدار كبيره، وغتقتل تما. هي واش هي كانت تدور في الدار بداك ال combinaison تدور؟ واش هي استقبلت شي واحد هرس عليهم الباب؟ يمكن شي واحد حل الباب ودخل عليهم وتشد مع راجلها وهي دخلات. ما عرفت. البوليس قلبوا على البصمات ولكن ما لقاوش شي بصمة اللي هي تنفعهم. ما كاين شيء، شي اثار ديال شي واحد ما كاين شيء. البوليس وحلو في هذه المشكلة هذه، وحلو في هذه القضية هذه، كيفاش غيديروا هذا اللغز هذا. نشوفوا الراجل فين خدام. الراجل خدام في واحد المعمل. مشاو البوليس يبحثوا في المعمل. حسب تصريحات ديال الناس المعمل، قال لي ودي هذا السيد راه ما كان غيخرج حتى ل 12 الليل، دخل مع 4 يخرج مع 12 الليل. عطينا ستيلو مزيان باش انا ما نتلف شيء. مع 4 حتى ل 12 الليل هذا الراجل، ولكن هو مع 6 قال superviseur، قال الشاف ديالو في المعمل، قال لي ودي راه امي مريضه ولا تتموت في جديده، غادي نمشي دابا. راه خص ليه المعلم ديالو باش يمشي. اذا هو كان في المعمل ومع 6 خرج مشى لدارو باش يمشي عند امو. ما يمكنش هو يمشي من المعمل الجديدة داز لدارو. واش داز يدي معاه مراتو؟ حنا غنعرفو. ربما داز يدي معاه مراتو. واش داز غير يخبرها؟ ما عرفتش. Bon، البوليس بحثوا، لما شافوا هاد القضية ما بيناش والمجرم ما خلاش اثار وما كاينش شي واحد مشكوك فيه، داروا له واحد البحث اللي تنسميوه حنا في الشرطة القضائية porte à porte، باب باب. وهذا البحث كيفاش تيكون؟ وتنقولها للناس الشرطيين اللي هما تيقوموا بالابحاث، تنقول لهم هاد la façon ديال porte à porte راهي معروفة عند الناس، يعرفوها الناس قدام، يمكن الجداد يعرفوها بعض الناس جداد. من تكون واحد الجريمة وقعت لنا في واحد الدار وما لقينا في ذاك الدار باش شي بصمه، ما لقينا والو، شي علامه، شي شاهد يقولنا شي كلمه، شي حاجه. تندوروا على الدور اللي قراب تما، وتنشوفوا الصحاب ديال داك السيد، تنشوفوا الصحبات ديال داك السيد. بعد الدور اللي تما تنسولوهم: السلام عليكم. السلام، هذا جاركم؟ يا سيدي. عارفين فاش خدام؟ إيه سيدي، خدام في المعمل. مجوج؟ إيه، مجوج واحد المرأة. سميت ديك المرأة؟ سميتها حليمة. تعرفوا مزيان؟ تعرفوا. وديك المرأة مزيانة سيدي، تنعرفوها، ديما خارجة هي وياه وتجي وكذا وكذا. تخاصم هاد الايام مع شي حد؟ لا. سمعتوا شي صداع هنا في الدار وهذا؟ لا سيدي، ما سمعنا شيء. تمشوا للدار الاخرى اللي قراب ليه. السلام عليكم. السلام، عندكم شي خبر على هذا السيد؟ واقع عليه شي مشكل هاد الايام؟ لا سيدي. ومراتو، شي مشكل وقع هاد الايام؟ شي واحد تخاصم معاهم هنا ولا؟ لا سيدي، ما كاين شيء. يمشيو للقهوه، تجلس ديك القهوه. تمشيو للقهوه. السلام عليكم. السلام، جا هاد السيمانه؟ جا القهوه؟ جا سيدي، تقهوى لهيه ومشى. هو من جا تجلس مع واحد صحابو، جوج تيكونوا معاه. شكون هما صحابو؟ فلان وفلان. عطاهم واحد الجوج، مشاو للبوليس عندك الجوج. السلام عليكم، جلس معكم هذا السيد؟ يا سيدي، جلس معنا. ما عاود لكم هاد الايام؟ ما قال لكم شي مشكل عنده؟ ما قال لكم حتى شي حاجه؟ لا، كاين حتى شي حاجه، حتى شي حاجة ما كاينه، لا صحابو لا جيرانو لا شي واحد غيعطي شي حاجه. رجعوا للعائلة ديال المراه، تيسولوا عائلة المراه: بنتكم كي داير مع راجلها؟ لاباس سيدي، ما عندهم حتى شي مشكل. بنتكم جات هديه، مشكات لكم شي حد؟ شي حد شكات بيه، قالت لك راه فلان هدد راجلي ولا فلان دار ولا فلان تراك ولا هذا؟ لا لا سيدي، ما كاين شيء. واش شي شفار دخل للدار؟ لا، لان الدار عندها سطح والسطح مسدود من الداخل وما تحل شيء داك السطح، ما كاين حتى شي اثار. هاد السيد هذا دخل من الباب، لانه خا الباب ما مهرس شيء، دخل من الباب. واش كان عنده مفاتيح؟ دخل. واش كان جالس معاهم في الدار؟ جالس مع المراة وراجلها، ولكن المراة لابسه حوايج ديال الحشمه، حوايج ديال الله تقد تبان بهم قدام راجلها، ماشي حوايج تبان بهم قدام البراني. واش هاد البراني ما تتحشمش منه؟ هي لبست مع ديك الحوايج، جالسة معاه. ياك ما كان خوها؟ خوها جا عندها؟ شوفوا خوها. خوها ما كاين خوها، ما عندهاش خوها اللي غيجي عندها، وما عندهاش بوها اللي يجي عندها ذاك النهار. ان هذا تيبقى ديما براني على الدار. هذا دق ودخل. واش دق وحلوا ليه ودخل؟ واش كان جالس مع راجلها في الكوزينه، تسمعت المدابسه والغوات ونط تجري مشات للكوزينه، والاخر ضربها حتى هي؟ جميع هاد الابواب اللي هاد البحث هذا راه تيكون معمق وتيكون طويل وتيكون طويل وتيكون طويل، وراه تيدي ايام، يقد يدي اسبوع، 10 ايام، 15 يوم، شهر ديال هاد البحث هذا. لان هاد السيدة هادي باش يتحركوا عند عائلتها راه ماشي في الدار البيضاء، راه تحركوا مشاو حتى الازمور باش عائلتها تيشوفوا امها واختها وبنت خالتها، واش عاودت لكم شي اخبار؟ واش هضرت معكم بالتليفون؟ واش عيطات لكم؟ واش كذا واش كذا واش كذا. هادشي ما عطا والو. التليفونات تعطاو وتخادوا ديال الراجل والمراة، تخادوا ومشاو البحث باش يشوفوا واش كاين شي مكالمة هاتفيه قبل. تلقاو مكالمات هاتفيه عاديه، هضرت مع امها وهضرت مع اختها، هضرت مع واحد جارتهم، هضرت مع الراجل، هضر مع فلان، هضر مع فلان. هذوك الناس كلهم تقلبوا اللي في التليفون اللي هضروا معاهم في ديك 48 ساعة اللي خرج بالموت، هضروا معاهم، ما كاينش شي واحد فيهم suspect، ما كاينش فيهم مشكوك فيه. كما قلنا، هذوك راهم مشاو داهم مستودع الاموات، والبوليس بقاو تيقلبوا، ولكن تيستدعيو حسب les listes تيخرجوا في التليفون، تيستدعيو الناس تيجيو عندهم للبيرو. السلام عليكم. السلام، اتصلتي بالسي فلان كذا؟ هي اتصلت بها. علاش اتصلتي بها؟ لا لا، علاش علاش علاش؟ تيشوفوا المراة اتصلتي يا ربي، تيشوفوا المراة التليفون ديالها، اتصل بشي صاحبتها، تجي تقول لهم انا مثلا خياطة ولا كذا ولا كذا ولا كذا ولا كذا. تمارة تكون عند البوليس هي بحال هاد الجريمة هادي، ما عندك محمد فاش تشد، ما عندك فاش تشد، انت والتخمام ديالك وانت والخدمة ديالك. اذا تحزم وتبقى في ديك الدار وفي ديك الحومه، ما تحيدش من تما، وديك العائلة ديالو العائلة ديالها. واحد ضابط الشرطة جاب واحد الخبار من خلال البحث ديالو، تيقول فيه الرئيس ديالو، قال لي: ودي راه مشيت رجعت لتما الحومه تنبحث، ولقيت واحد خينا تيبيع ال détail، تيبيع الكارو détail. هاد خينا. تيبقى حتى لواحد الوقت متاخر من الليل، تيبقى في الليل مول ال détail في القنت تيبيع. حنا تعرفوا مالين ال détail تيكون في القناة تيبيعوا ديما في القنت تيبيعوا. كاين مالين ال détail تيمشيو فحالهم بكري، وكاين شي مول ال détail تيبقى تما خار في الليل، لان اغلبية دوك تيبغيو ال détail تلقاهم تيخرجوا بالليل. داك كاين اللي تينعس في الدار تيخرج يجيب ال détail، خرجوا بالليل تما، وتتلقى تيوقفوا حدا ولاد الحومه ديما واقفين حداه، ديما متكين حداه تما، القنايتيه كما تنسمي صحاب القنت، تلقاهم حدا مول ال détail. هذاك مول ال détail قال لذاك الضابط، ما هو تيبحث معاه الضابط، جا قال لك كنتي ديك الليلة هنا واش ما شفتي والو؟ قال له ودي انا كنت جالس تنبيع ال détail. هذا مول ال détail تيهضر، اللي تيبيعوا الكارو détail، تيقول انا كنت جالس تنبيع الطابله ديالي ديك الليلة، كانوا معايا شي ولاد الدرب ومشاو، بقيت انا بوحدي جالس. المهم انا نهضر معاكم بحال مول ال détail. المهم تيبان لي واحد بنادم بحال اللي خرج تمانيت من الدار ديال المسكين المرحوم، تيبان ليا تيعرج وغادي وتيعرج، ولكن ما جاش لجهتي، مشى تيعرج، مشى لهيه لديك الجهة، تيعرج قصير شوية هذا. وبان ليا نهار ما شفت مع هاد الموت هادي، بقيت تنتذكر تنتذكر تنتذكر. دابا مسولتيني راه كاين واحد بنادم شفتو. هذاك مول ال détail تم الاستدعاء ديالو الشرطة القضائيه، وحتى الشرطة القضائية وبحثوا معاه وكمل واكد الهضرة ديالو، تيقول انا شفت واحد الراجل خرج من تما تيعرج، المشية ديالو ماشي تيعرج بدروبو غادي تيعرج، لا، المشية ديالو خلقية كيفاش تخلق هو، واحد الرجل تيعرج عليها كون غادي. شكون هو السيد؟ البوليس ما في يديهم غير واحد عرج، واحد عرج، واحد تيعرج تيمشي وعنده واحد الإعاقة في رجليه، هو اللي غادي. تحياتي للمعاقين، والإعاقة راه من عند الله سبحانه وتعالى، وتنحيي بزاف ديال المعاقين اللي هما عميين وعرجين، كاين اللي صمكين ما تيسمعوا شيء، وكاين اللي يديهم ما عندهم غير يد وحده، واللي كذا، واللي استطاعوا يصاوبوا المستقبل ديالهم، عميين وصاوبوا المستقبل ديالهم، قراو وصاوبوا المستقبل ديالهم، وكاين اللي صمكين وصاوبوا المستقبل ديالهم وداروا وليداتهم، كاين اللي معوقين في الكروسه وداروا مستقبلهم بالكروسه ديالهم وداروا المستقبل ديالهم. وتنحيوا من هذا المنبر هذا، وتنحيي الجمعيات اللي تساعدوا وتعاونوا المعاقين. هذاك البوليس بقى في يدهم، عندهم كارطه وحده في يدهم، واحد معاق خرج من تم، واحد عرج خرج من تم، هادشي اللي عندهم. قصير دا بان لي الاخر مع الظلام، بان لي غادي تيقول ما طويل شيء، كتافو عامرين، غليظ شي شوية تيبان غليظ، وتيعرج بواحد الرجل كي داير تقريبا، كي داير واش بحال هذاك قدك الشاف، قدك شوية في الغلط ديال قدك، ولكن قصير عليك كذا. خداو معلومات، عندهم معلومات على la taille ديال واحد الراجل خرج من تما في ديك الليلة، وتاكدوا بان مول ال détail الهضرة ديالو مثبته، ما كان لا شارب لا محشش لا كذا لا كذا. واش غيقول؟ راه بغى يهضر بوحدو وصافي. اذا الجثات خصها تعطى للاهل ديالها. السيد وكيل الملك او وكيل العام، اسمحوا لي، وكيل العام عطى تعليمات بانه لما يدار l'autopsie، اذا التشريح وتخرج نتيجة التشريح، الجثة تعطى للاهل ديالهم. دار التشريح وخرجت نتيجة التشريح، اشنو بقى؟ الناس يتعطاو الجثات ديالهم. التشريح الطبي تيقول بان المراة قبل ما تقتل مارست الجنس مع رجل ما، وما يثبت ذلك بانه عندها واحد السائل ذكري حامله. اذا هذا تاكد بان المراة، تيقول الطبيب الشرعي، المراة قبل ما تموت مارست الجنس مع احد ما، مارست الجنس، وهناك سائل ذكري عندها حامله مازال، خداو عينات منه وخلاهم حتى يعرفوا شكون مولاه. ساهل شكون مولاه. وهذاك الشيء تحل على المختبرات الى حين يجي شي مشتبه فيه، عرفوا شكون. النهار اللي غيخرجوا الناس من مستودع الاموات، جاو الناس كاع اللي خدامين مع داك السيد في المعمل، جاو معاه، جاو الناس اللي خدامين في المعمل، راجل معروف في المعمل، عامل قديم في الخدمه، صحابو نهار غيخرجوا باش غيديو يدفنوه، جاو الناس بزاف. البوليس مشاو لعين المكان، وهادي نبيه ضباط الشرطة القضائيه، ردوا بالكم، ديما تنقولها، ماشي انا غيجي عندنا الوكيل الملك قال لي نعطيو الناس الجثث ديالهم، نعيطوا لعائلته تجي للبيرو، السلام عليكم، الله يعظم الاجر، الله يعظم الاجر، الصبر وصافي الصبر، وحنا غادي نقلبوا ان شاء الله على هاد ولد الحرام اللي داروا دار، هاكو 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 سيروا دفنوه، سيروا للهيه، لا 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 لا، قول لهم سيروا دفنوه، انتقل معاهم لعين المكان، انتقل لعين المكان، عاود هضر مع الطبيب، جاي يشرح لك بعد حاجة بينك وبينه شي كلام اللي ربما هو ما داروش في شهادة التشريح. شوف العائلة ديال السيد، شوف الناس غيحضروا تما، ان دائما المجرم تيرجع المكان، المجرم قد يرجع للمكان فين وقعت الجريمه، وقد يمشي حتى لمستودع الاموات، يشوف الجريمة خارجينهم، ويشوف تما ويتبحث ويدير الحضور ديالو تما، ويتا هو تلقاه تيعزي الناس وتلقاه واقف، راه هو المجرم. رجع لعين المكان، ربما انت ما عندك والو، باقي ماشيش المجرم، ما تطلقش من ديك الجثه، راه هي اللي عندك فيها الحجج، هي اللي غتقول لك شكون اللي قتلني، هي اللي غتقول لك بالتشريح الطبي، هي اللي غتقول لك بالشهود، هي اللي غتقول لك ما بغي يخرجوها، هي اللي غتقول لك ما تمشي مع الروضه، يمشي واحد الضابط ولا واحد l'inspecteur يمشي للروضه ويسمع ويقلقل في الروضة ويشوف ويسمع وشوف ذاك الميت يدفنوا فيه، راه عارف انك بوليسي وكنت نسول من هنا لهنا، ربما تجيب شي اخبار، ما عندك والو، انت شنو عندك؟ جوج الجثات وما عندك حتى حاجة. هاد البوليس اللي مشاو كانوا حريفيه، تنحييهم، ومشاو لعين المكان لما بغاو يدفنوا دوك جوج الناس، مشاو لمستودع الاموات باش حضروا الخروج ديال الجثه، مشيو معاهم للدار، ومن الدار ماشي غيمشي معاهم طوموبيل البوليس، طوموبيل عاديه، وغيمشي معاهم للدار الروضه، في الروضة غادي يجيب شي اخبار، يجيب شي اخبار. تيلاحظوا البوليس اللي مشاو للمستودع واحد العامل معروف في ذاك المعمل، شاف، هو chef d'équipe، رئيس فرقه ديال المعمل، شافوه تما تيتحرك تيخدم وتيبكي، وتنشوف الناس المعمل كلهم تيعرفوه، الناس تيشوف، تنقول انا تنشوف، لا ماشي انا، الضباط البوليس اللي مشاو تيشوفوا داك السيد، الناس المعمل كلهم تيحترموه، وهو تيعطي التعليمات، جيبوا الطوموبيل، جيبوا هذه، وجبتوا الكفن، دخلوا الكفن، جيبوا السيد، اجي فلان فين مشيتوا، سيروا سبق من الروضة كذا، هو تعطي التعليمات عند العائلة ديال الهالكين في عين المكان، هو تيواسي وتيدير كل شيء، مرة مرة تيمسح عينه من الدموع. بقى فيه ذاك العامل، خدم معاه شحال من عام، صاحبو، بقى فيه تيشكرو، تيوقف حتى مع دوك الدراري البوليس، تيقول ما ودي واحد الاخلاق، واحد الطيبوبه، واحد كذا واحد كذا، وتيترطى. الضابط اللي هضر معاه مول ال détail كان في عين المكان، شاف داك السيد هذا اللي هضرت لكم عليه، هاد ال chef d'équipe غليظ غليظ وقصير وتيعرج. قال لصحابو شي داك مول ال détail اش قال لينا مدير في المحضر، شنو قال؟ قال قصير وغليظ وتيعرج. قال لهم شوفوا داك خينا تينقز داك الشاف، شوف كي داير، غليظ وقصير وتيعرج. ايوا حنا نسولوه، نجيبوه نسولوه. جا عند واحد الضابط قال لي اسمح لي انت الشاف ديالو؟ قال لي ايه في الخدمة الشاف ديالو. ايه الله يعمر هذاك الراجل قلت لي مات. قال لهم الله يعمر هذا راه سيدي وهذا وهذا، الله يرحم والديك، غادي ندفنوا هذا السيد هذا ومن الروضة غدوز عندنا، بغينا شي معلومات على اللي مات. واخا؟ قال لي مرحبا سيدي نجي. سقوا لي واحد l'inspecteur بجنبو، مشى مع الروضة باش ما يفلتوش من الروضة. قال لي الاخر انا مفتش الشرطة، هذه السيارة نمشيو، اخواتي تسناوك. اي مرحبا سيدي، مرحبا مرحبا، غنديو غشبر ولا غنديو غشبر، ضربتك صحاب غنديو غشبر، كانوا في ال commissariat ديما تيقول انا غنديو غشبر، الشاف انا ما بغيتش كذوب، ها غشبر راه اليوم دنيا وغدا اخره، غدا اخره واليوم دنيا. ولا قلت لي شي شهاده، اسيدي الشهادة راه حق، واش غيكون معايا في قبري؟ واسمح لي، واش غيكون معايا في قبري؟ الشهادة نقول انا واخا تقطع الراس. دوك الجبيهيه يخرجوا في عينيهم. سالهم الروده داه، قالوا ليه قول لينا خويا انت خدام في ذاك المعمل، ديك الليلة كنتي خدام؟ قال لي اه. فاش توفى السيد كنتي خدام؟ قال لي كنت خدام. انا ديك الليلة كانت عندنا شي خدمة في المعمل، انا كنت غنخرج مع 6 وكانت عندنا شي خدمة وبقيت في المعمل، بقيت انا زدت بقيت تقريبا نقول لك خرجت مع ديك 10 ولا شي حاجة عاد خرجت، حيت كانت عندنا خدمة زايدة. اما القانون تخرج مع 6. وهذاك ما اتصل بك ما هضر معاك؟ لا سيدي. ولا صاحبي لا، صاحبي قال لي بان امو مريضه، غيمشي عند امو مريضه تتموت، وقلت لي سير. هضرت مع الشاف الكبير قال لي خليه يمشي، خرج مسكين تا هو مع 6 مشى، حنا بقينا ما خرجناش، حتى انا راه معايا خدام هو في l'équipe، ما خرجناش، بقيتو خدامين. بقينا خدامين. يلا بسم الله، يلا نمشيو للمعمل، نمشيو ل l'usine نسولو واش انت خرجتي ولا ما خرجتيش. مشاو ل l'usine تيقولوا سيدي هي داك السيد مات ليه مو، يا ربي صار الخبر ديال مو بان عندها واحد خوه، خبروه بان امه تحتضر، بان امه غتموت ومريضه وزاد عليها الحال، وعطيناه راه قدام هذا السيد هذا الرئيس تا هو الرئيس ديالو. وقال لهم هذا السيد هذا الرئيس ديالو ما عادش خرج ذاك النهار. اليوم خرج معاه، ما عادش خرجتي مع 6؟ لا بقيت هنا. فين بقيتي؟ لا كانت عندنا خدمة هنايا وبقيت هنايا، راه بقيت هنا غير ما شفتونيش. فين بقيتي؟ ما خدمتي. وهاد السيد قال خرجتي مع 6. الناس المدير الشركة وداك الشيء يقول انت خرجتي مع 6، هذاك خرج مع 6 مشى، وانت خرجتي مع 6 انت وقت الخدمة ديالك خرجتي، كان عندك تخرج مع 6 وخرجتي. الاخر اللي كان خصو مازال يتعطل ولكن عطاو باش يخرج مع 6، الاخر خصو مازال يتعطل وعطاو يخرج مع 6، ولكن انت كنت خصك تخرج مع 6، انت من الناس اللي يخرجوا مع 6، عندك واحد السوايع مضبوطين، تخرج مع 12 مع 6، انك انت ال chef d'équipe، ما تبقاش معاهم خدام، تجي سوايعك بحال الاخرين. وانت دابا الشاف قال لك انت خرجتي مع 6 كالعادة، وانت تقول بقيت في الخدمة معاهم، بقيتي خدام. انا بقيت، فين بقيتي؟ يلا معنا. خداو محاضر ديال الناس ديال المعمل المسؤولين تيقولوا اللي الهالك اللي مات خرج مع 6 بعد طالبين وبعد ترخيص، تيقولوا هذا خصو يخرج مع 6، هذاك هو الوقت ديالو فاش خصو يخرج، راه خرج فيه، ما بقاش يقول لكم هنا ولا هنا. مشاو معاه لدارو، عيطوا على مراتو، فين دارك هي هادي؟ يلا معانا. داو مراتو، قالوا انت اسكت تهدرش. داو مراتو الكوميساريه، قالوا لها بوحدها عزلوها، هذا راجلك هذا الليلة اللي مات داك السيد معاه هجه. قالت لهم سيدي شنو نقول لكم، 8:30 9 عاد جا للدار. وشنو دار؟ والو، بدل شي حوايج ديالو ودوش وتعشاو ناس. ومولف تيدوش فاش تيجي، مرة تيدوش واخا ما كاين مشكل. رجعوا عنده قال ليه مرتك قالت دخلتي مع 8:30 ولا 9 انت فين كنتي؟ انا خرجت انا مشيت عند القهوة جلست مع شي صحابي وهذا. دابا تخلط ليه هو ما بين انت خرجتي تتقول بقيت في الخدمة وقلتي لمرتك من جيتي معطل مع 6، ما جيتيش في الوقت اللي تجي فيه ديك 6:30 فاش تدخل للدار، قلتي لا راه بقات عندنا شي خدمة في l'usine قال لك ما كانت لا خدمة لا والو، ومرتك قلتي لها من جيتي انت مع 8:30 ل 9 تتقول لك كنا في l'usine. سميتي انت داك 6 من 6 فاش خرجتي داك الشيء سميتها في l'usine، واكدتي لمرتك بانك انت كنتي في l'usine وجيتي حطيتي حوايج المراة هنايا، دوشتي وحطيتي حوايجك. ارجعوا للدار، رجعوا معها للدار. اعطينا حويجاتك اللي حطيتي فاش جيتي. خداو لي الحويجات، فينا هما؟ ديالهم في ماكينة الصابون. ماكينة الصابون جمع فيها الحوايج ديال الوسخ. ماكينة الصابون باقا ما دورتهاش المراة، تتجمع بزاف، ما يمكنش المراة حط حوايج صبانها. راه كنا عندنا ماكينة الصابون، شي عنده كبيرة، شي عنده صغيرة، شي عنده البلاستيك ولا كذا، تيتجمع فيهم ديما داك الحوايج عزكم الله اللي مسخين، حتى تيكثروا بزاف عاد تخدم الماكينة. حط حوايجو تما، تيجبدوا حويجاتو اللي كان لابس، سروالو كذا كذا كذا، جمعوا كاع هذيك اللي لابسها. ايه قولي المراة اش كان لابس؟ هاديك اسيدي. المراة كاع ما عارفه شنو واقع، لان البوليس خدموا حاجز ما بينه وما بين المراة، ما خلاوش يقرب للمراة باش ينغزها ولا يغمزها ولا كذا. وهذا السروال، هذا الصباط، داو داك الشيء ورجعوه la PJ. تيقلبوا لك الحوايج، تيلقاو فيهم traces ديال الدم. شنو هادشي هذا؟ شنو؟ منين جاك هاد الدم هذا؟ منين جاك هاد الدم؟ اسيدي انا عندي واحد الجرحه، ها هي. عندك جرحه، ها هي. هاي مجروح انت في يدك، فين جرحتي؟ في الخدمة. شافك شي واحد مجرحتي في الخدمة؟ لا، ما شافك حد. شي واحد سولو في الخدمة؟ لا، ما شافني حد. جرحت وبقيت تمسح حوايجك، تمسح سروالك، تديرها ياك، تمسح. ثبتوا عليه هادي، ثبتوا عليه الكذبة، ثبتوا عليه هادي. رجعوا للخبره، تلقاو بان السائل الذكري اللي تلقى في المراة الميتة هو نفس السائل ديالو. بعد الخبرة اللي داروا ليه، شدوه داوه المختبر وخداو واحد العينة منه وقارنوها ولقاوه هو. ما لقى ما يقول. السائل ديالو. ما لقى ما يقول. ضدو مراتو في الكلام اللي قالت، ضدو الناس الخدمة، ضدو الدم اللي تلقى في حوايجو، ضدو السائل اللي هضرنا عليه، اللي المختبر عطى بانه هذا السائل بحال هذا السائل ديال هذا السيد هذا. سكت، ما عنده ما يقول. اعترف. شنو قال في الاعتراف؟ هاد السيد صاحب هاد السيد مودة، الشاف، نقولوا الشاف، هاد الشاف صاحب هذاك العامل، صاحبه من مودة، تعرفوه وتعرف مراتو. مراتو كانت خدامة هي في l'usine قبل ما تتزوج به، كانت خدامة في l'usine. هاد الشاف مجوج عنده ولادو، ولكن كان تعرف ديك خيتي، تعرفها مزيان، وبيناتهم شي علاقة مستورة من التحت، وخا هي ما مجوجاش. داير منها خليله ديالو كانت في الخدمة. ولما هاد العامل هذا بغى يتزوج بها، حتى هو استهل لي المأموريه ديال يتزوج بها. قال لي راه بغيت ناخذها وبغيت نتزوج بها وانا خدام في الخدمة. الاخر مسكين ما كانش متزوج، خدام الخدمة عزري. الاخر ساعدو باش يتزوج بها وجمع بيناتهم هذاك. ولكن لما تزوج بهذاك وداها، الاخر بقى معها في الاتصال هاتفيا، بقى معها في الاتصال، بقى في الاتصال هو وياها، تيهضر هو وياها، ما بغاش يقطع معها العلاقة اللي كانت عنده معها في المعمل. ولا من تيغفل الراجل تيمشي ليه للدار عندها، تيقصر معاها وتيخرج. لما تعرف الاخر خدام بالليل، حيت هو الشاف ديالو عارفو ان ما عنده فين يخرج، تيسلت وتمشي عندها. مشى معها الاولى والثانية والثالثة والرابعة كما تيقول هو. ولكن ديك النهار ديال ديك المصيبة خلاه خدام، خرج هو مع الستة ودار مع الاخرى غيجي عندها للدار، وخلى الاخر خدام في الخدمة، وعرف الاخر ما غيجيش، باقي غيحصل تما حتى 11 ولا 12 ديال في الخدمة، هو الشاف ديالو. ولكن ما عرفش بان خوه اتصل، هذاك اللي في جديد اتصل بخوه وقال لي امك تتموت، امك راه ملي تتموت خصك تجي، راه امك تتموت. والاخر تما رخصوا ليه باش يمشي، وخرج مع الستة ومشى للدار وحل الباب، هو يتلاقى بهذاك، لقاه تما كان غادي في حاله، قصر وخرج. لما تلاقات شدوا وياه، هاد الشاف صحيح. ذاك الدري مسكين شاب، غلب ذاك الدري وضربوا واحد الضربة بواحد النص، طيحوا على الدرجة اللي قلنا لكم، ديك الحافة ديال الحيط اللي في الارض اللي قلنا لكم، ديك الحافة ضربوه، طاح في الكوزينه، طاح عليه هنايا، طاح على راسو الضربة الاخيره. المراة بقات تتغوت: اويلي اش غنديرو؟ اش درتي يا مسخوط؟ انا اللي كغنديرو ليه؟ تقول: سكتي سكتي. اويلي الاخرى سخفات، ما بغاتش تسكت. شافت الراجل تضرب ضربه، الدمايات سايله، بقات تتغوت على الاخر: لا، اش غنديرو؟ قتلتي، درتي. الاخر بغى يسكتها، هز واحد الجنوه من الكوزينة وبدا عليها فت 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 ويقتلها. قتلها وطيحها، الدار مسدوده. غسل داك الجنويه، خباها تحته، غسل يديه، مسح لا كاين شي حاجة هنا، خدم زعما داك مسرح الجريمة كله، حيد منه البصمة وقاد المسائل ديالو وخرج، حل الباب وسلت وسد الباب، خرج في حالاته ومشى. هنا فين غتبدا القصة ديال خوه من دار التليفون على من البوليس وقال مراتي التليفون تيصوني في الدار. خلى لهم التليفونات ديالهم بجوج عندهم، التليفون ديال المرات تيصوني في بيت النعاس وديال الراجل هزو معاه. الراجل يمكن تفاجأ، لقاه face à face، ولما شاف المرأة ديك اللبسة عرف بأنه لقاها غير لابسة تقد تكذب على غفلة. ما ظنوش بأنه غيجيب ديك الساعة، لأن الأخ خرج مع 6 مشى للدار، لقى دخل عنده مع 6:30 6:45، دخل. ظن ان الاخر غيجي في شي واحد معطل. الاخر دخل عليهم، يمكن الاخر داز هنا ولا هنا مسكين باش قضي غراضو وداز عليهم، بقاو فحال التبوس بجوج. الاخر قتل الراجل من ضربو، شاف الراجل ديك الضربة جا الدمايات في الارض ديال راسو، عرف بان الضربة قاتله. المراة بدات تتغوت: سكتي سكتي سكتي، غير سكتي سكتي، حنا غنشوف اش غنسكت. شوف شويه، فكر، قال هذه اللي خليتها هي غديني الحبس. هو يحيدهم بجوج وقتلهم بجوج. اعترف بهذا الشيء هذا اللي قلنا، اعترف بهذه الجريمة هذه وتقدم للعدالة وتحكم بالمؤبد. اعطاه المؤبد، باقي دابا باقي في السجن، لانه هذيك السيدة انت في الخدمة كنتي تتعرفي الشاف، كان عندك علاقة بالشاف، ولكن ما جاب لك الله ولد الناس وتزوجتي، والله يجعل شي بركة. سلامه الشاف. لا، انتم بقيتوا غاديين متزوجين وغاديين وغاديين غاديين بجوج، مازال غاديين. حقيقة هي ما قدرش تقطع مع الشاف، لانه ديما تيبقى الشاف ديالها. يمكن تيهددها، تيقول انا شي نهار نقول ليه كل شيء، يمكن عنده شي تصور ديالها، يمكن مع انه تيدير خيانة الزوجية هو مزوج. ولكن داك هي مشى الضحية، وداك السيد مسكين مشى ضحية. داك السيد راه شاف صاحبو مشى ضحية، مشى ضحية ديال الطرفين، ديال هذاك خاينه وتا ديال المراة نيت، ضحية ديال المراة هي خدات العقاب ديالها، كل واحد خدا العقاب ديالو. هذاك المؤبد، هذيك مشات لقبرها، هذاك مسكين مشى لقبره. نتمنى من الله هذه الحلقة تكون فيها شي استفاده، والجريمه لا تنفع. راكم لاحظتوه دار كل شيء، مسح وهذا ما خلى بصمة، ما خلى هذه ما خلى هذه وخرج. ولكن شافوا واحد، ولكن واحد الضابط ماشي هنا ما تنشكرش غير مول ال détail، تنشكر ذاك الضابط اللي بقى في عين المكان وبقى تيمشي مسرح الجريمة وتيمشي ذاك الحي وتيسول، ما بغاش تحيدها. وكاين بزاف الضباط، لا في الدرك لا في البوليس، كاين بزاف الضباط والله من تطيح الروح تيتشغل معاها. انا عرفت ناس تيتشغلوا مع الروح، تيتشغلوا من تطيح روح وتتعطى ليه هو في البحث، تتلقاه مسكين بحال هذا الشيء حمل ثقيل على كتافو. ماشي عشناه وعشتو انا والله العظيم بالله، وخدمت في brigade criminelle بالله، كانت من تطيح روح تنساو ولادنا ونساو الحمام ونساو القهوة ونساو كل شيء، ها تندرتكو ها تندرتكو ها تنسولو اخويا كذا اخويا، بحال حنا درناها، كنا حتى تنطلعوها. ما كان ديك الساعة لا l'ADN لا مسرح الجريمة لا هذا الشيء اللي كاين دابا، ما كان والو. مع انه هذا السيد هذا المختبر عطى بانه السائل الذكوري ولا السائل المنوي، عطى مختبر بانه نفس السائل ديال السيد، لان عرضوه جابوه المختبر ما لقاوه ولقاو الدم عنده باش يسكتوه هاد الدم، وبقى تينكر في ذاك الدم، تجرحت ما تجرحت، وحصلوا عليه بانه خرج من معه بالوقت. قالوا ندوزو المختبر. المختبر شوفوا هذاك السائل واش ديال هذا السائل، لقاوه ديالو، سكت، ما عنده ما يقول، ما عنده ما يكذب. وكاين شي وحدين واخا تجيب لهم 70 حجه وتبقى شاد في الكذوب. واحد النهار عاودت لكم على واحد خينا، نديروها هي في الاخر، نديروها كمن المستملحات. واحد خينا تيمشي مع واحد البنت خليله ديالو، وواحد النهار اغتصبها بالعنف، من اغتصبها بالعنف وخرج عليها بلا ما نبقاو نشرحوا كيفاش خرج عليها. ناض دارت به شكايه، الشكاية جات عندنا، جابت لنا واحد التصويره ديالو، قالت لك سيدي راه كان تيمشي معايا وبغى يتزوجني، ولكن ديك النهار داني جنب البحر، جا واحد البلاصة خالية وشدني بزز ودار ليا ودار ليا، ودابا انا ما كنت عزبه ما بقيتش عزبه، وهذه هذه هذه وداك الشيء في التلبس نيت، لان داك الشيء واقع لها نيت حسب الطبيب، وداك الشيء واقع لها. جبناه، قلت ليه تعرف هاد البنت؟ قال لي شكون؟ هاد البنت ما تعرف حتى شي بنت، وهذه ماشي تا البنات هذه مالا ما تعرفهاش، انا عمرك ما شفتيها؟ لا ما شفتهاش. وهذه راه تهمات كنت اغتصبتيها صاحبي، وكنتي معاها وكنتي خليل ديالها وكنتي صاحبها واغتصبتيها، حتى تخربق علينا دابا. المهم انا بغيت تهمني، انا ما تهمنيش، انا تمشي تشوف شي واحد اخر تهمو، انا ما تهمنيش. كيخرج عيني. انا شفت ديك التصويره، ديك التصويره متصورة هي وياه في البحر فوق واحد الحجرة جالسين هي وياه، وانا نقول له، غطيت ليه هو وجهه، غطيته التصويره، قلت لي هذه هاد البنت شكون هي؟ بقى يشوف، قال لي هذه. يا وهذا اللي جالس معاه شكون هو؟ بقى يشوف، تيشوف راسو ويقول لي انا ما عنديش تريكو احمر. هو تصور تريكو احمر، زعما غادي كتفلتو غير ما عنديش تريكو احمر. قلت لكم كاين شي وحدين جيب لهم 1000 حجه وتبقى شاد في الانكار. نتمنى هذه تكون مستملحات عجبكم، نتمنى هذه الحلقة تكون عجبتكم، نستافدوا منها، والسلام عليكم ورحمة الله.